نقراو دابا لينونسي ديال هاد ليكسيرسيس 2 اللي 14 نقطة اللي هو تمرين مهم. قالولنا une fluide supposé gaz parfait دو ان مول. نقيدو هادشي اللي مهم. عندنا دابا نخدمو في غاز بارفي عندو ان مول، يعني النومبر دو مول مازال معرفناش. كاينه ديكري ان سيكل موتور، يعني عندنا واحد السيكل موتور ا بي سي تي ا. كيف ما شفنا في الريزومي في الكور، الا كان عندنا السيكل موتور تيكون عندنا السيكل غادي في هاد لوسونس بحال هكا، بحال عقارب الساعه. ولا كان السيكل ريسيبتور تيكون غادي في العكس. كومبوزي دي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل سويفون، يعني كاع دي ترانسفورماسيون اللي عطاونا هنايا هما دي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. نكتب هادشي كامل اللي مهم. دي ترانسفورماسيون كاملهم اللي عندنا هما دي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. نكملو. الترانسفورماسيون الاولى هي من ا ل بي. هاد الترانسفورماسيون قالوا لنا كومبريسيون ايزوتيرم دو ليتا ا ا ليتا بي، يعني عندنا من ليتا ا حتى ليتا بي عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني تي ايكال كونستونت. هاد ليتا ا عندها بريسيون 1، عندها بي 1، وعندها تمبيراتور ا، وعندها فوليم ا. وليتا بي عندها بريسيون بي، عفوا بريسيون 2، عندها تمبيراتور بي، وعندها فوليم بي. عندنا قلنا ايزوتيرم، يعني تمبيراتور بي ايكال تمبيراتور ا، عندنا كذلك تمبيراتور ا ايكال تمبيراتور بي. عندنا كذلك الترانسفورماسيون الثانية ديالنا دي طونط ايزوبار، يعني عندنا هنايا بريسيون كونستونت من ليتا بي ليتا سي، يعني من ليتا بي ليتا سي عندنا بريسيون ايكال كونستونت، يعني تكون عندنا بي 2 هنايا كذلك بريسيون 2، غتكون عندنا تمبيراتور سي وفوليم سي. داكشي اللي عطاونا ومالو. بقات لينا الترانسفورماسيون ما قبل الأخيرة هي دي طونط أدياباتيك، يعني من سي حتى لتي. إذا الترانسفورماسيون من سي حتى لتي هي أدياباتيك، يعني كونتيتي دشالوغ هنايا من سي حتى لتي سي تي إيكالا زيرو. هنا هي تي عندها تي عندها بريسيون، عفوا عندها بريسيون أ، عندها بي أن، عندها تمبيراتور تي وفوليم تي. بقات لينا آخر ترانسفورماسيون اللي هي ترانسفورماسيون من تي حتى لأ. باش نكملو السيكل ديالنا هي ايزوبار. عندنا ترانسفورماسيون من هنا حتى لأ ا بريسيون كونستونت ايزوبار. هاهي عندنا بي أن وهنا كذلك بي أن. نكملو. قالولنا لي فالور دي فوليم اي دي بريسيون دو فلويد دون ليطا ديكيليبر ا بي سي دي سون تيل كو. عندنا في تي كبر من في ا، كبر من في سي، وكبر من في بي. عندنا في تي كبيرة على في ا، وفي ا كبيرة على في سي، وفي سي كبيرة على في بي، وكذلك بي دو كبر من بي ان. عندنا بي دو كبيرة على بي ان. On dessinera par R la constante du gaz parfait et par gamma le rapport des capacités calorifiques à pression et à volume constante. يعني عندنا gamma هي سي بي على سي في. كيف ما شفنا في الريزومي في الكور قلنا gamma هي سي بي على سي في. أول سؤال طلبو منا هنايا قالولنا représenter le cycle A B C D dans le diagramme de Clapeyron P en fonction ديال الفوليوم. أول سؤال هنا غنديرو الدياغرام دو كلابيرون وغنديرو البريزونطاسيون ديال هاد السيكل هذا اللي عطاونا هنايا. عندنا هذا هو الدياغرام ديال كلابيرون، عندنا بريسيون فونكسيون ديال الفوليوم. شوف هاد المعطيات اللي عطاونا هما الاولين، يعني سيعجبو علينا بزاف هادو. قلنا بي دو كبر من بي ان، نحطوهم هما الاولين. بي دو كبيرة على بي ان، وكذلك قالو لينا في تي هي الكبيرة، يعني في تي غادي تكون هنايا، وتبعها في ا، هي في ا غادي تكون هنا، تبعها في سي، والصغيرة هي في بي فوليم ديال ليطا بي. وعندنا كذلك ترانسفورماسيون من ا حتى بي هي تمبيراتور كونستونت، يعني من ا نجو نرسمو النقط هما الاولين. عندنا
l'état A عندها بريسيون A، يعني هاد البريسيون A مع l'état A، هادي هي الأولى. كذلك l'état 2 يعني l'état B عندها بريسيون 2، عندها كذلك فوليوم B، يعني هي هادي تكون هنايا. و C عندها بريسيون 2، كذلك C غادي تكون هنايا. و D عندها بريسيون 1، يعني D غادي تكون هنايا. عندنا ترانسفورماسيون الأولى ايزوتيرم، يعني T إيكال كونستونت، اللي كنرسموها بهذا الشكل بحال هكا. هادي هي ليطا A وهادي ليطا B. الترانسفورماسيون الثانية قلنا بي كونستونت، يعني بي غتبقى كونستونت ايزو باغ. هادي هي ليطا سي. الترانسفورماسيون الأخرى أدياباتيك قلنا كنرسموها كذلك بحال هكا. وهادي هي ليطا دي. والترانسفورماسيون الأخرى عطاوها لينا بي كونستونت، يعني البريسيون غتبقى كونستونت. السيكل ديالنا غيمشي بحال هكا، غيمشي من أ حتى لبي، ومن بي حتى لسي، ومن سي حتى لدي، ومن دي حتى لأ. يعني قلنا السيكل موتور هو هكا، يعني الشكل عندنا صحيح. نكملو دابا نشوفو الكيسيون دو شنو طالبين لنا. كالكولي كونتيتي دو ترافاي A B، يعني من l'état A حتى l'état B échangé au cours de transformation A B en fonction du nombre de moles R, température A ou VA ou la volume P. Et on déduire يعني نستنتجو l'expression de quantité de chaleur A B échangée au cours de cette transformation en fonction de N R TA P1 et P2 et donner son signe، يعني يعطوك كذلك واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. نبداو. عندنا دوزيامون عندنا الترانسفورماسيون A B كي دايرة. الترانسفورماسيون A B عندنا ريفيرسيبل اي ايزوتيرم، يعني عندنا تي إيكال كونستونت، وكذلك ريفيرسيبل، كاع لي ترانسفورماسيون كاملهم ريفيرسيبل. يعني كونتيتي ديال لو ترافاي هنايا تكون عندنا كتساوي هي موان بي اكستيريور اللي هو بي ديال عندنا ريفيرسيبل، يعني بي ديال السيستيم، بريسيون ديال السيستيم فوا تي دو في. عندنا هنايا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني تي كونستونت، يعني خاصنا نخرجو هاد البريسيون هذا اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور. كنعرفو حنايا في لي غاز بارفي عندنا بي في إيكال ان ار تي، يعني بي كتساوي هي ان ار تي على في. وهنا عندنا تي إيكال كونستونت، يعني تكون عندنا ان ار تي ديال ا، هنا من ليطا ا حتى ليطا بي، على في كتساوي هي ان ار تي بي على في، حيتاش تي ا كتساوي تي بي. غادي نعوض وحده من هادو نعوضها هنايا بحال بحال، سوا خدمنا بهادي ولا خدمنا بهادي جوج صحاح. غتولي عندنا لو طرافاي ديالنا كونتيتي دو طرافاي كيساوي هو موان ان ار تي بي دي دو في على في. هادو دي كونستونت، يعني غنديرو لانتيغرال ونخرجو هاد لي كونستونت هادو كاملين كونستونت. ان راه كونستونت، ار كونستونت، هادو دائما كونستونت. وفي هاد لوكا هادي عندنا تي كونستونت، يعني هادي نخرجوها نخدمو تي ا ولا تي بي بحال بحال. يعني يولي عندنا لو طرافاي كيساوي هو ناقص قلنا ان ار تي، غنخرجو هادو من لانتيغرال، بقى لانتيغرال ديال تي دو في على في، من الفوليوم انيسيال الفوليوم فينال، يعني من في ا حتى في بي. يعني يكون عندنا لو طرافاي ديالنا، طرافاي هنا ا بي نسيتهم، هذا هو طرافاي ا بي، كذلك ا بي، وهنا ديال ترانسفورماسيون ا بي. يعني طرافاي ديال ترانسفورماسيون ا بي كيساوي هو ان ار تي، يعني كاين واحد الموان هنايا، موان ان ار تي. هاد الانتيغرال هذا هو الان، يعني هي ان ديال ليطا انيسيال ديال ليطا فينال موان على ليطا انيسيال في بي على في ا. إلا حسبنا لو طرافاي فاش غادي نحسبو واش غادي نديرو ونديرو ليكسبرسيون ديال لا كونتيتي ديال لا شالور، يعني غادي نستنتجو هاد هاهي ونديرو ليكسبرسيون ديال لا كونتيتي دو شالور، يعني غادي نستنتجوها. يعني حنا عندنا ترانسفورماسيون تي كونستونت، يعني ايزوتيرم، يعني دلتا اي كتساوي زيرو، واللي كتساوي ايضا هي كونتيتي دو شالور بلس لو طرافاي. هنا عندنا ا بي ترانسفورماسيون ا بي، هنا كذلك ا بي، وهنا كذلك ا بي. يعني غادي ندو هذا لهاد الطرف هذا ولا لهاد الطرف هذا، يعني الكونتيتي د شالور ديالنا ا بي كتساوي هي موان لو طرافاي ا بي، يعني اللي غتساوي لينا هاد الموان غنمشي مع الموان، يبقى لينا هي ان ار تي الين ديال فوليم بي على فوليم ا. شوف واش مطلوب منا من بعد. قالوا لينا
نشوفو لي فونكسيون الأولى بين هادي كونتيتي ديال لو ترافاي أون فونكسيون ديال n، هاهي n، هاهي r، هاهي t، هنا كاينة t a، عفوا نسيتها، هادي t a هادي كذلك t a، ln ديال كذلك عندنا في بي هاهي و في a هاهي. نشوفو كذلك هنا شنو مطلوب منا، كونتيتي ديال لا شالور أون فونكسيون ديال n r t، هاهي n r t، ولكن دي بريسيون ماشي دي فوليوم. غادي نعوضو هنايا، تبقى كتساوي لينا هي n r t ln ديال، باش تبان لنا مزيان كتبوها، بقينا n r t ln ديال في بي عندنا هو n r t p مقسومة على بريسيون 2، بريسيون ديال بي هي بريسيون 2 فوا واحد على في ا اللي غتكون هي بريسيون تاعها هي بي ا مقسومة على n r تي ا، و تي ا هي تي بي، نديرو تي بي، يعني غيمشي هادي مع هادي، غتبقى لينا كتساوي هي n r t ln ديال بريسيون a على بريسيون 2. هادي هي كونتيتي شالور ديال ا بي اون فونكسيون ديال n r t و بريسيون a و بريسيون 2. نكملو بغينا لي دوني سون سين، يعني غيعطو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اشنو عندنا حنايا في المعطيات؟ عطاونا بلي بريسيون 2 كبيرة على بريسيون a، يعني هنا غيكون عندنا في هاد الالين هذا عندنا بريسيون 2 كبر من بريسيون a، يعني غيكون عندنا هنايا 0.لا شي حاجة، والالين ديال شي حاجة ما بين 0 و 1 تيكون نيجاتيف، يعني هادي كاملة راها نيجاتيف. Question 3. Calculer la quantité de chaleur qui Pc est changée au cours de transformation Pc en fonction de n, gamma, r, Tp et Tc, puis en fonction de n, gamma, r, Ta et Tc et déduire son signe. Troisième mot. Question 3. طلب منا نحسبو quantité de chaleur ديال transformation Pc. حنا transformation Pc عندنا واحد transformation اللي هي قلنا isobare à pression égale constante، يعني quantité de chaleur ديال Pc كتساوي هي l'intégrale ديال NCP fois TT. هاد NCP constante خرجو على برا اللي كتساوي هي NCP l'intégrale ديال T de T من l'état initial اللي هي TP حتى l'état final اللي هي TC. وكيف ما شفنا في الكور وكذلك في الريزومي بلي CP كتساوي حجم غوش هما سي بي بغاو هما اون فونكسيون ديال غاما وديال ان. قلنا شفنا بلي سي بي بتي سي بي يعني سي بي صغيرة كتساوي هي غاما على غاما موان زان فوا ار. اللي ما عرفش كيف يخرج هادي يشوف الكور ولا يشوف الريزومي راه درناها فيها، يعني تعطينا هي كتساوي هي ان فوا غاما فوا ار على غاما موان زان. قلنا من التمبيراتور فينال هي تي سي موان تي بي. دابا جاوبنا على حطينا هذا ومن بعد قالنا اون فونكسيون ديال تي ا و تي سي. عندنا كذلك ترانسفورماسيون اللي هي ا بي، عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني تي ا كتساوي تي بي. بغينا نعوضو هاد تي بي هادي تي ا باش تعطينا هنايا تي ا و تي سي، وهادو كيما هما هادو اللي عندنا كونتيتي د شالور كي سي كتساوي هي ان غاما ار على غاما موان زان تي سي موان تي ا. ومن بعد في الاخر قالولنا يديدويغ سون سين، يعني غادي نعطيو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. عندنا في هاد الترانسفورماسيون هادي بي كونستونت يعني بي بي كتساوي بي سي، و بي بي شحال كتساوي هي ان ار تي بي على في بي، وكذلك بي سي كتساوي هي ان ار تي سي على في سي. غنمشي ان ار مع ان ار غتبقى لينا هنايا في عفوا يبقى لينا تي بي مقسومة على في بي كتساوي تي سي مقسومة على في سي. وفي المعطيات عطاونا بلي فوليم سي كبر من الفوليم بي، إذا إلا كان عندنا هذا كبير من هذا خاص يكون حتى هذا كبر من هذا باش يكون كيتساووا، يعني تي سي غتكون كبر من تي بي. يعني حاجة باينة إلا كان عندنا هذا كبر من هذا خاص هذا حتى هو يكون كبر من هذا. إذا عندنا هاد التمبيراتور سي كبر من التمبيراتور أ، يعني هاد لا شالور غادي بي سي تكون لا شالور هي بوزيتيف. نكملو دابا نشوفو كيستيون 4.
هو هذا. À partir de la définition de le travail des ronds W يساوي moins P d de V, méthode directe, calculer la quantité de travail WCD échangée au cours de transformation adiabatique réversible, CT en fonction de N, R, gamma, TC et TT. وفي هاد الحساب هادي كاين جوج طرق. كاينه الطريقه اللي عطاونا هما فرضوا علينا نحسبوا بهاد الطريقه هادي. كاين الطريقه الثانيه اللي ساهله. هنا فرضوا علينا الطريقه قال لنا ميثود ديريكت. فهاد الميثود هادي ديال دي غون دوبل في كيساوي 1 موان بي دي دو في. غنجاوبو عليها دابا. كيسيون. عندنا دي غون دوبل في ترانسفورماسيون سي تي كتساوي هو موان بي دي دو في. يعني لو طرافاي عندنا هنايا لو طرافاي travail CT كيساوي هو موان لانتيغرال ديال بي دي دو في. عندنا الترانسفورماسيون كي دايره هي ترانسفورماسيون ادياباتيك بلس ريفرسيبل. ولا كان عندنا ترانسفورماسيون ادياباتيك بلس ريفرسيبل تيكون عندنا دوك لي لوا دو لا بلاص 3 لوا. عندنا بي في غاما كيف ما شفنا في الكورف تي دي وفي عفوا الريزومي بي في غاما ايكالا كونستونت. وكذلك عندنا تي في غاما موان زان ايكالا كونستونت. وكذلك عندنا بي تي فوا بي ان موان غاما على غاما ايكالا كونستونت. حنا غادي نخدمو بهادي. عندنا بي في ايكالا كونستونت بي في غاما ايكال كونستونت اللي كتساوي ايضا ترانسفورماسيون على سي تي كتساوي هي بي سي فوا في سي غاما كتساوي ايضا هي بي تي فوا في تي غاما. اذا حنا بغينا هاد البريسيون هادي بغينا هاد بي هادي ديال الغاز ديالنا باش نعوضوها هنايا يعني بي كتساوي هي وحده في هادو غنديرو سوا بي سي فوا في سي غاما على في غاما ولا كذلك كتساوي هي بي تي فوا في تي على في غاما. هنا كذلك كاينه غاما. نكملو يعني نخدمو وحده في هادو سواء خدمنا بهادي ولا بهادي بيجيو بحال بحال. نكملو هنايا يعني لو طرافاي سي تي كيساوي هو موان لانتيغرال. غادي نعوضو هاد بي هادي وحده في هادو عطينا هي بي سي فوا في سي غاما فوا تي دو في على في وعلى في على بويسونس غاما. هادي عندنا كونستونت حيت قلنا ادياباتيك بلس ريفرسيبل يعني كونستونت نخرجو على برا غتساوي هي موان لانتي عفوا نخرجو على برا قلنا غتساوي هي موان بي سي فوا في سي غاما لانتيغرال ديال دي دو في على في غاما ليطا انيسيال اللي هي في سي حتى ليطا فينال اللي هي في تي. يمكننا نطلعو هاد في لا بويسونس غاما الفوق ونرجعها في لا بويسونس موان غاما باش يجينا لانتيغرال ساهل في الحساب. هي موان بي سي في سي بويسونس غاما لانتيغرال من في سي حتى لفي تي في لا بويسونس موان غاما فوا تي دو في. كيف ما كنعرفو بلي لانتيغرال ديال إكس على بويسونس ألفا فوا تي دو إكس كيساوي هو نديرو من ليطا أ حتى ليطا بي. قلنا كيساوي هو إكس على بويسونس ألفا بلس أن على ألفا بلس أن من ليطا أ حتى ليطا بي. داكشي اللي غادي نديرو هنايا اللي غادي يساوي هي موان بي سي فوا في سي لا بويسونس غاما. هنا عندنايا في على بويسونس موان ألفا بلس أن على موان ألفا بلس أن ليطا إنيسيال في سي حتى ليطا فينال في تي اللي غتساوي لنا. نخرجو هادي نخرجو على برا ونقلبوها يعني تولي عندنا هنايا نضربو في واحد سينمو هنايا تولي عندنا غاما موان زان. هاد السينمو اللي ضربنا فيه هنا نضربوه حتى في الفوق يعني هاد المو هي غتمشي غتولي هي في سي فوا في سي لا بويسونس غاما. شفنا في واحد التمرين في التي دي فاش كنا دايرين الكور شفنا في التي دي بحال هكا خو هذا يعني هاد السؤال غالبا كيتحط في ليكزام. هنايا غادي نعوضو بهادو اللي بقاو لينا. غتبقى لينا من ليطا فينال حتى ليطا انيسيال يعني في دي موان غاما بلس أن موان في سي موان غاما بلس أن. نكملو كيفاش شنو وقع هنايا. كنا لقينا لو طرافاي من ليطا سي حتى ليطا تي كتساوي هي
بي سي فوا في سي على بويسونس غاما مقسوم على قلنا ضربنا في واحد الموان تما ولات غاما موان زان عامل في تي لا بويسونس ان ان موان غاما موان في سي لا بويسونس ان موان غاما. دابا غادي نعملو في سي غنخرجو على برا اللي كتساوي هنا هي بي سي في سي مضروبة كيف ما كنعرفو نكتبو هنايا غتخرج لينا هي في سي على بويسونس غاما ولا خرجنا هادي عملنا بها بقينا مضروبة في سي على بويسونس ان موان غاما غنجمعو هادو بجوج كنجمعو هاد الأس بجوج غتمشي لينا غاما مع موان غاما تبقى كتساوي هي في سي كيف ما كنعرفو ا على بويسونس بي ولا ا على بويسونس اكس زائد ا على بويسونس إيكغيك مضروبة في ا على بويسونس إيكغيك كتساوي هي ا على بويسونس إكس بلس إيكغيك. هادشي درنا هنايا غادي نعملوه في سي وغادي نخرجو هنايا وغتمشي لينا هاد موان غاما مع غاما تبقى لينا بي سي فوا في سي مقسومة على غاما موان زان عامل لي في تي على في سي حيت عملنا بها نقسمو عليها هنايا على بويسونس ان موان غاما ناقص واحد اللي غادي تبقى لينا كتساوي هي بي سي فوا في سي على غاما موان زان عامل غنشرو هادي نحلوها غتبقى لينا هي في تي على في سي فوا في تي على في سي على بويسونس موان غاما ناقص واحد. كيف ما قلنا عندنا ادياباتيك عندنا ادياباتيك عندنا بي في على بويسونس غاما كتساوي كونستونت اذا بي سي فوا في سي على بويسونس غاما كتساوي في تي فوا في تي على بويسونس غاما. حنا بغينا في تي على في سي يعني في تي على في سي غادي نهبطو هذا لتحت على بويسونس غاما كتساوي إلا هبطنا هذا هنا ونهبطو هذا هنا تبقى لينا هي بي سي على بي تي ولا قلبنا هادو غيولي عندنا هنايا واحد الموان لا بويسونس تولي هي في تي على في سي على بويسونس موان غاما كتساوي هي بي تي على بي سي وغادي نعوضو هادي هنايا هاهي هادي نعوضوها هنايا اللي غتساوي بي سي فوا في سي على غاما موان زان عامل لي في تي على في سي فوا بي تي على بي سي موان زان غيمشي لينا هاد لو تيرم مع لو تيرم لا نشرنا يمشي لو تيرم مع لو تيرم غتبقى لينا هنايا كتساوي هي في تي فوا بي تي ناقص ونضربو هذا في هذا تا هو كذلك تبقى لينا هي بي سي فوا في سي كلشي مقسوم على غاما موان زان. دابخي لا لوا دو غاز بارفي اشنو عندنا في تي فوا بي تي هي ان ار دي تي ناقص هادي كذلك هي ان ار دي سي مقسومة على غاما موان زان غنعملو ب ان ار كتساوي هي ان ار عامل دي تي موان دي سي مقسومة على غاما موان زان هادي هي طرافاي سي تي هي اللي يطلبو منا هنايا اون فونكسيون ديال ار هاهي ار وديال غاما هاهي غاما ديال طومبيراتور سي هاهي والطومبيراتور تي كذلك هاهي. نكملو دابا كيستيون بي كاتريامون بي هو نفس السؤال قالولنا ابارتيغ دو بروميير برانسيب نفس السؤال نحسبو لو طرافاي ديال دبليو سي تي هي لو طرافاي ديال سي تي ولكن هاد المرة باغ ميثود انديريكت ماشي ميثود ديريكت غادي نمشيو من البروميير برانسيب méthode indirecte, calculer les quantités de travail WCT échangées au cours de la transformation adiabatique réversible CT en fonction de NR gamma TC et TT. نفس السؤال اللي هنايا ميثود ديريكت هنا ميثود انديريكت ندوزو من البروميير برانسيب. البروميير برانسيب اش تيقولنا بلي دلتا U ديال ترانسفورماسيون CT كتساوي هي quantité de chaleur CT plus le travail CT. هاد الترانسفورماسيون سي تي كيفاش داير عندنا هنا ادياباتيك يعني كونتيتي ديال شالوغ هنايا سي تي كيف ما شفنا كتساوي زيرو هاهي الترانسفورماسيون ادياباتيك من سي حتى لدي يعني كونتيتي ديال شالوغ كتبناها في الاول كتساوي زيرو يعني هادي غتساوي لنا زيرو
اللي كتساوي كذلك شحال كتساوي هادي، كيف ما شفنا كتساوي هي هذا هو لينيرجي انترن اللي هو ان فوا سي في فوا دلتا تي. يعني خرج لو طرافاي ديال سي تي اللي بغينا كتساوي هي ان سي في فوا دلتا تي، اللي كتساوي هي ان سي في تومبيراتور فينال اللي هي تي تي موان تومبيراتور انيسيال اللي هي تي سي. كيف ما شفنا في الكور وفي الريزومي شفنا بلي سي في كتساوي هي ار على غاما موان زان. غادي نعوضوها هنايا، غتخرج كتساوي هي ان ار على غاما موان زان تي تي على تي سي. هذا هو الترافاي ديالنا سي تي. إلا شفتو الطريقات بجوجهم يخرجوا لنا نفس النتيجة، ولكن الطريقة الأولى طويلة باغ ميثود ديريكت اللي حسبنا بو طرافاي بهاد الغولاسيون هادي، ولكن إلا طبقنا البروميير برانسيب اللي هي ميثود انديريكت كنلقاوها مباشرة في جوج سطورات على الصورة غنخرجو الطرافاي ديالنا في الترانسفورماسيون أدياباتيك. نكملو دابا. Question 5. Calculer la quantité de chaleur qui, dA, est changée au cours de transformation dA en fonction de N, gamma R, dA et dt et donner son signe. Allez, question 5. غادي نحسبو quantité de chaleur ديال transformation dA، آخر transformation dA. وهاد transformation dA كيف ما شفنا هي عندنا à pression constante، يعني عندنا P égale à constante. P égale à constante يعني كي دي أ كتساوي هي لانتيغرال ديال ان سي بي فوا دي تي. هادو كونستون غنخرجو مع برا، كتساوي هي ان سي بي لانتيغرال من تي انيسيال اللي هي دي تي حتى تي فينال اللي هي دي أ ديال دي تي، اللي كتساوي هي ان فوا سي بي تي فينال اللي هي تي أ موان تي انيسيال اللي هي تي تي. بغاو اون فونكسيون ديال ان و ار و غاما و تي ا و تي تي. غادي نعوضو هاد السي بي هادي ب ار على غاما موان زان، ار فوا غاما على غاما موان زان كيف ما شفنا في السؤال اللي سابق. عندنا ان فوا ار فوا غاما على غاما موان زان فوا تي ا موان تي تي. من بعد طلبو منا كيستيون 5 قالولنا ديدوير سون سين، يعني خاصنا نخرجو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اشنو عندنا هنايا؟ عندنا بريسيون كونستونت، يعني عندنا بي ايكالا كونستونت، يعني بي ا كتساوي بي دي. يعني عندنا هنايا نكتبوها هنايا، عندنا بي ا كتساوي بي دي. شحال هي بي ا؟ عندنا بي ا كتساوي هي ان ار تي ا على في ا، وهذه كذلك هي ان ار تي دي على في دي. غتمشي ان ار مع ان ار، وعندنا حنايا كيف ما عطاونا فوليم تي كبر من فوليم ا، عطاونا في تي كبيرة على في ا. إلا كانت هاد في تي كبيرة على في ا خاص تكون تي تي حتى هي كبيرة على تي ا باش تكون هادي صحيحة. يعني عندنا تي تي كبيرة على تي ا، يعني هاد تي تي هادي عندنا كبيرة، يعني هاد كونتيتي تشالوغ هادي غادي تكون نيجاتيف، يعني كي تي ا نديرلو السين نيجاتيف. شوفو دابا كيسيون 6 طالبين منا exprimer en fonction de qui A B ou qui P C et qui D A le travail reçu par le fluide au cours du cycle A B C D A. يعني غادي نخرجو le travail en fonction ديال الكونتيتي د الشالور اللي عندنا. كيف ما كنعرفو بلي لينيرجي انترن ديال السيكل، لينيرجي انترن ديال واحد السيكل كيساوي دائما زيرو، اللي كيساوي هو لو طرافاي ديال السيكل ديالنا إيوا طرافاي غوشي حيت عندنا السيكل موتور بلوس كونتيتي د شالور ديال السيكل، اللي كيساوي أيضا هو لو طرافاي ديال السيكل بلوس كونتيتي د شالور كي أ بي بلوس كي بي سي، هادو كيساوي صفر، بلوس كي سي تي بلوس كي دي أ. عندنا هاد كي سي تي أدياباتيك يعني كيساوي زيرو. بقى لينا لو طرافاي ديالنا ديال السيكل
كيساوي ندو هادشي كامل على الطرف هذا كيساوي ناقص كي أ بي بلس كي بي سي بلس كي دي أ. شوفوا دابا question 7. Montrer que le rendement de moteur ρ peut s'écrire sous la forme de ρ égale 1 moins phi. Donnez alors phi en fonction de qui AP et qui PC et qui TA, puis en fonction de gamma P1, P2, T1, TC et TT. عندنا الروندمون ديال الموتور كيف ما شفنا في الريزومي وكذلك شفنا حتى في الكور. عندنا غو كتساوي هي موان لو ترافاي ديال السيكل ديالنا على كونتيتي د شالور ديال السيكل اللي كيساوي كذلك عفوا على كونتيتي د شالور بوزيتيف اللي هي كونتيتي شالور بوزيتيف اللي لقينا حنايا هي كونتيتي شالور بي سي اللي كيساوي كذلك نعوضو دابا القيمة ديالو موان في موان هي بليس غتبقى لنا كي أ بي بلس كي بي سي بلس كي أ تي ديفيزي بار كي بي سي اللي كتساوي كذلك هذا غيمشي مع هذا غتولي واحد غيولي هي واحد زائد كي أ بي زائد كي دي أ ديفيزي على كي بي سي. إذا الغوندمون ديالنا كيساوي هو أن موان في، وهاد في هادي كتساوي هي موان ديال هادشي هذا موان كي أ بي بلس كي دي أ ديفيزي بار كي بي سي. حتى الآن جاوب حتى لهنايا قالك بوي أون فونكسيون ديال غاما بي دو تي أن إي تي تي. غادي نعوضو القيمة ديالهم هنا في الأول، حسبنا هادي وحسبنا هادي وحسبنا هادي حتى هي غتبقى لنا هاد في هادي كتساوي هي غاما عامل تي أ موان تي تي بلس غاما موان زان عامل فوا عاودو كتبقاو شي بلاصة هنايا قلنا في نلقاوها كتساوي هي غاما فاكتور دو تي أن موان تي تي بلس غاما موان زان فوا تي أ فوا الإلين ديال بي أ على بي دو مقسومة على غاما فاكتور دو تي أ موان تي سي. دوز دابا question 8. قالولنا établir l'expression de la variation d'entropie delta S pour chacun des transformations du cycle A, B, C, D, A. يعني غادي نحسبو la variation d'entropie ديال كل transformation. عندنا delta S l'entropie ديال A P كتساوي هي quantité de chaleur A P divisé par T A اللي كتساوي هنايا حيت عندنايا ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني نخدمو سوا التمبيراتور تي ان ولا التمبيراتور تي بي. كنا لقينا هاد كونتيتي د شالور كنا لقينا كتساوي هي ان ار فوا تي ا فوا الالين ديال بي ا على بي دو نقسمو على تي ا غتمشي تي ا مع تي ا غتبقى لينا كتساوي هي ان ار فوا الالين ديال بي ان على بي دو. كملو دابا دلتا اس ديال دابا درنا ا بي باقينا بي سي اللي كتساوي هي انتيغرال ديال كونتيتي د شالور. هنا عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم ماشي درنا بحال هكا عندنا ترانسفورماسيون عندنا ايزوبار بي كالا كونستونت عطينا هي الانتيغرال ديال تيرون بي سي على تمبيراتور ديال السيستيم اللي كتساوي لينا نعوضو هادي بالقيمة ديالها عطينا هي الانتيغرال ديال ان سي بي فوا دي تي على تي من ليطا انيسيال من تي بي حتى لتي سي ليطا فينال اللي كتساوي هي نخرجو هادي على برا تبقى لينا هي ان سي بي قلنا نعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي ار فوا غاما على غاما موان زان الانتيغرال ديال دي تي على تي هو الالين يعني هو الالين ديال ليطا فينال هو تي سي على ليطا فينال اللي هو تي بي. غنمشيو لكم تخدموها
هذا الانتيغرال هذا راه باين، يعني نخرجو ان سي بي كونستونت تخرجو على برا هي ان سي بي. سي بي نعوضها بالقيمة ديالها هي ار فوا غاما على غاما موان زان، والانتيغرال ديال دي تي على تي هي الالين ديال تي فينال على تي انيسيال. ممكن لينا هاد تي بي هادي نعوضها بالتي ا، حيت عندنا تي ا ايكال تي بي، فعندنا هنايا ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني تي ا كتساوي تي بي. دابا نشوفو دلتا اس ديال سي بي، قلنا الترانسفورماسيون ادياباتيك يعني كونتيتي تشالور كتساوي صفر، يعني لونتروبي كذلك غتساوي لنا صفر. اما كونتيتي تشالور عفوا لونتروبي ديال بي ا لا، عندنا ا بي بي سي سي دي، هادي سي دي هي ترانسفورماسيون ادياباتيك، وهادي دي ا اخر ترانسفورماسيون بقات لينا اللي كتساوي هي لانتيغرال. عندنا ترانسفورماسيون هنايا ا بريسيون كونستونت، يعني لانتيغرال ديال كونتيتي تشالور دي ا على طومبيراتور ديال السيستيم اللي كتساوي حتى هي نفس الطريقة بحال هادي تخرج لينا ان ار فوا غاما على غاما موان زان، اللي هنايا الطومبيراتور انيسيال ديالنا هي تي تي، الطومبيراتور فينال ديالنا هي تي ا، يعني الين ديال الطومبيراتور فينال اللي هي تي ا مقسوم على الطومبيراتور انيسيال اللي هي تي تي. غنشوفو دابا ديغنيير كيستيون اللي هو كيستيون 9. شنو طالبين منا؟ قالوا لنا calculer la variation de l'entropie du cycle, delta S du cycle A, B, C, DA. On dit qu'il existe une relation entre gamma et P1 et P2 ou TC et TD. يعني عندنا دلتا اس ديال السيكل كذلك كتساوي زيرو، واللي كتساوي ايضا هي دلتا اس ا بي بلس دلتا اس بي سي بلس دلتا اس سي تي بلس دلتا اس دي ا. قلنا هذا عندنا يساوي زيرو، ها هو بقات لينا هادو كاملين كيساويو زيرو، يعني عندنا دلتا اس ا بي راه حسبناها هي ان ار فوا الالين ديال بي ا على بي دو بلس هادي كذلك حسبناها هي ان ار غاما على غاما موان زان فوا الالين ديال تي سي على تي ا. هادي كذلك هي حسبناها هي ان ار فوا غاما على غاما موان زان الين ديال تي ا على تي تي. هادشي كامل كيساوي زيرو، حيت عندنا دلتا اس ديال السيكل ايكال ا زيرو. من بعد غادي نعملو ب ان ار، وغادي تمشي لينا هاد ان ار مع هاد ان ار مع هاد ان ار، وغندخلو ليكسبونونسيال وغتولي لينا هي بي ان على بي دو فوا دخلنا ليكسبونونسيال غيولي هاد البلس هذا كاملو غيولي فوا تي سي على تي ا. هادي عندها غاما على غاما موان زان تولي حتى هي لا بويسونس غاما على غاما موان زان، وهادي كذلك يعني غادي نعملو بها غتولي هي هنا عندنا تي ا على تي تي على بويسونس غاما على غاما موان زان. غنضربو هادشي كاملو نديرو على بويسونس غاما موان زان يساوي صفر. غتولي عندنا غاما موان زان غتولي هنايا غتولي بي ان غاما موان زان على بي دو كلشي على بويسونس غاما موان زان فوا تي سي. هاد تي ا مع تي ا تمشي غتبقى تي سي على تي تي على بويسونس هاد غاما موان زان مع غاما موان زان غتمشي تبقى على بويسونس غاما. ليكسبونونسيال ديال هنا دخلنا ليكسبونونسيال على كلشي، ليكسبونونسيال ديال زيرو هي ان، يعني كيساوي هادشي كاملو كيساوي واحد. إذا هادي هي الغولاسيون لي طالبين منا في الآخر. قالنا on dit qu'il existe une relation entre gamma P1 P2 TC ou TT. هاهي الغولاسيون entre P1 P2 TC و TT و gamma اللي هي هادي. بهذا نكونو سالينا هاد ليكزام هذا اللي هو مصعيبش بزاف وما ساهلش. ليكزام اللي صراحة هو مهم، يعني غتستافدو منو بزاف. حاولو تخدموه تعاودو تخدموه بارطاجيوه مع صحابكم باش يستافدو حتى هما. كيف ما العادة ما تنساوناش بصالح الدعاء ديالكم. إلى الفيديو القادم إن شاء الله، وشكرا.